تتبدى صدق كون تتبدى. قالوا شباب متابعة ولا. اليوم راح اسوي مقلب بزهورة، مقلب الشاي. هي تموت من الشاي، تقول الشاي حار، تخاف من عنده كلش. خلينا نسوي المقلب بيها ونشوف شنو ردة فعلها. تعالوا وياي. زهورة زهورة، شلونك؟ جبت لك هدية تخبل والله. هذا شاي. تتبدى صدق كون تتبدى. قالوا شباب متابعة و like و explore. اعطيك اياه. شو تسوي فيه؟ شو تسوي فيه؟ بيك جاي حال. شاي حار؟ مو حار يابا. زهورة قولي متابعة و like. تبعة يد. قل لهم اشتركوا بقناتنا باليوتيوب، وصلونا 100,000. ألف ألف. يا قل لهم bye bye. bye. ها شاي لك هذا.